مرحبا، اسمحوا لي أن أقدم لكم صديقي وزميلي الدكتور ثأر، وهو أستاذ اللغة العربية. أهلا وسهلا. يا دكتور ثأر، دعني نتكلم عن الأدب العربي. كما تعرف أنا أحب الأدب، وهذا السبب الأساسي الذي قد درست اللغة العربية. جميل جدا، أشكرك على هذه الدعوة دكتور صديقي دكتور ألكسندر أو إسكندر. وأنا حقيقة أشعر بسعادة غامرة جدا للقائي معك وللحديث عن الأدب واللغة العربية. جيد. أنت دائما إنسان مبادر وتعطي أفكارا جديدة، فأنا مستعد وأنا بك. دعني نبدأ مع الكاتب المؤلف المخن نجيب محفوظ. نعم. لأن هو حتى الآن المؤلف العربي الوحيد الذي فاز الجائزة نوبل للأدب. صحيح. وهذا قبل 30 عاما، أليس كذلك؟ نعم. وهل أنت موافق مع هذا الاختيار؟ يعني إذا الناس في الغرب يمكن أن يعرف أن كاتب عربي واحد فقط، نجيب محفوظ هو دائما حقيقة الكاتب الأعظم العربي في القرن العشرين. نعم، أوافق على ذلك. وأوافق أيضا أن نجيب محفوظ ليس الكاتب الوحيد الذي يعرفه الغرب، لكنه الكاتب الأشهر. يعني هو أكثر شخصية معروفة في الغرب، لكن هناك شعراء وكتاب عرب آخرون من المغرب العربي ومن مصر ومن بلاد الشام، من لبنان هناك كتاب معروفين. لأن نتكلم عن كلهم. نعم. أول من نجيب محفوظ. نعم، لكن نجيب محفوظ ميزته أولا هو عندما حصل على جائزة نوبل للآداب هو يستحق ذلك، لأنه غطى مرحلة طويلة وله نتاج كبير جدا. قد مات عنده عمره 95. نعم، تجاوز 90 سنة. أيضا يعني كتب على مدار تاريخ مصر على أكثر من 200 سنة، وهو يكتب على الحركة في مصر والمجتمع المصري وما شابه ذلك. أنا أوافق أن نجيب محفوظ هو الكاتب الأكثر انتشارا. نعم. جيد. لكن أنا سؤالي الآن، أنت لك السؤال الآن، لماذا اخترت أن تقرأ نجيب محفوظ؟ لأن هو كتب أكثر من 30 روايات. نعم. وقد قرأت 3 منهم حتى الآن. نعم. وقد أحبته وأريد أن أعرف أكثر عنه. نعم. وخاصة أن نجيب محفوظ هو يعطيك حتى صورة عن المجتمع المصري. عن المجتمع في مصر تأخذ صورة كاملة عنه. طيب ماذا تريد أن تحدثنا عن أي؟ أريد أن أعرف في رأيك ما خاصة في أسلوبه. أنا أحس أسلوبه استعاري، كل حكايات رمزي. أنا أحس ربما القصة عن الحياة العامي البسيط، ولكن وراءها دائما أنا أحس هو معنى عميق. نعم. عن الدين، عن السياسية، عن الحرية، عن الإنسانية. أليس كذلك؟ نعم، هذا نقد صحيح، وأنت رأيت صحيح. هذا ما هو موجود في روايته. هناك مستويات للغة عند نجيب محفوظ في نصوصه. صحيح، هناك المستوى العادي، وربما لو قرأت بعض الروايات الشعبية عنده التي تناولت الأحياء المصرية مثل زقاق المدق خان الخليلي والبنسيون ميرامار أو ما يشبه، تجد فيها اللغة المستوى الشعبي. هذا المستوى الرمزي العميق الذي تجده تحت الكلام كان أكثر شيء في أولاد حارتنا في الطريق، لأنها تناولت علاقة الإنسان مع الله وليس علاقة الإنسان بالإنسان، فلذلك كان فيها هذا المستوى الغريب. جيد. أريد أن أتكلم عن الروايات التي قد قرأتها، وربما سأكون سؤال لك أيضا. إذن الأول الروايات قد قرأت كان عنوانها ليلي ألف ليلة. ليلي ألف ليلة. وقد قرأت هذا أولا لأن أحب الأدب القديم، وقرأت كثير من ألف ليلة وليلة. وكذا قدمت ربما هذا سيكون مثلها، وهذا صحيح. الليلي ألف ليلة
استمرار ليلة ألف ليلة. نعم. هذا نبذة عن نهاية ألف ليلة وليلة. هذا نبذة مع الزواج من شهريار وشهرزاد، وفي نهاية ألف ليلة وليلة أن نخص كل شيء ما يرى، ولكن في بداية ليلة ألف ليلة نحن نعرف أن ليس كذلك. فشهريار هو لا يزال قاسيا. هو لا يعرف أي شيء عن خبة حقيقية عن عدل ومن هذا. وفي الموضوع هذا الكتاب شهرزاد تدرسه معنى هذا الحب، معنى الأدل، معنى كل شيء جيد، من سلسلة من مغامرات مثل ألف ليلة وليلة، ولكن في حياة حقيقية. وفي ذلك هذا الكتاب في زمن الأضبية العربي، زمن هارون الرشيد، زمن كل هذا. ولكن أنا أحس أيضا هو يتكلم دائما نجيب محفوظ عن الحياة، عن حالة الواقع، عن الدين السياسي وكل شيء مثل هذا. أليس كذلك؟ طبعا 100% طبعا. يعني هو استعار نظام ألف ليلة وليلة. وتخيل ماذا حدث لو أن شهريار وشهرزاد في واقعنا المعاصر. نحن الآن نجيب محفوظ ليس كاتب بالتراث، لا يكتب القديم، إنما هو يكتب عن الواقع المصري أو الواقع الإنسان الذي يعيش في هذا الزمن، وليس الحب وحده يكفي لذلك. فلذلك نعم هو نجيب محفوظ هذا الطريقة الخيالية الجميلة، لكن الخيالية. أيوة، هذا الخيال لم يكن فقط خيالا، إنما خيال مربوط في الواقع. وهذا ما نسميه كما يحدث إذا قرأت شيئا من أدب أمريكا اللاتينية. ماريوس ماركيز. نعم، ألف عام 100 عام من العزلة أو ما يشبه ذلك، أو زمن الكوليرا أو لكن هذا الواقعية السحرية، يعني هي واقع وليس واقع، خيال وليس خيال. وهذا نجيب محفوظ. نعم جيد. الروايات الثانية قرأتها أنا اللص والكلاب. نعم. هذا كتاب أنا أخص هذا الكتاب هنا هو تتأثر من الوجودية من ألبير كامو وجان بول سارتر. هذا الجو من هذه الروايات. اللص هو في سجن ويخرج من السجن ويحلم عن الانتقام عن الناس. هو يفكر هذا سبب أنت سبب كل ويلي. وهو يمشي عبر الشارع من قاهرة، ودائما الجو الظلم والسجن والنخس وهذا. والشيء مهم من هذا الكتاب أن الأسلوب هو التيار الوعي. نحن في رأس هذا اللص نحن نقرأ أفكاره كلهم. وهذا أيضا هو ربما اللص قد نسيت ما هو يشرق، ولكن هو اللص وهو أيضا في سجن السياسي، فهو ماركسي. نعم. هذا نعم يؤمن بالوجودية. نعم لا بأس. هذه ملاحظة ممتازة دكتور اسكندر حول مسألة أسلوب الكلام هنا. يعني أنت قبل قليل عندما تحدثت عن أسلوب ألف ليلة وليلة هو استعار أسلوب الخيال وربطه بالواقع. في اللص والكلاب نعم استخدم تيار الوعي. تيار الوعي الذي نعرف أنه أشهر من كتب فيه في بريطانيا وأمريكا ويليام فوكنر، من كتب فيه في بريطانيا جيمس جويس. كان عليس أو بوليس ما يسمى. هذا هنا نجيب محفوظ في اللص والكلاب استخدم هذا الأسلوب في الكتاب. أسلوب الوعي، أن ندخل مع البطل ويشبه ذلك. نعم هو يريد أن يدين الوجود، يريد أن يدين المثقف، لأن هذا ضحية، كان هذا اللص هو ضحية المثقف الذي قال له عليك أن تفعل كذا وكذا وكذا. واكتشف أنه لم يعطيه الحقيقة كاملة. هل تذكر من كانت حبيبته في تلك من كان يحب ذلك اللص؟ نسيته. ماذا كانت تعمل هذه الحبيبة؟ كانت تعمل راقصة.
وهو أراد أن يدين المثقفين. يعني هنا ربما أنت تختلف قليلا مع نجيب محفوظ. هو أدان ورفض المثقفين وقال إنهم منافقون، وبالمقابل من وقف إلى جانب هذا اللص هو راقصة كانت تعمل في ملهى ليلي ترقص كي تحمي هذا اللص أو تعطيه الكذا. وهنا أصبح عندنا مصطلح عجيب إنه هذه الراقصة أفضل من المثقف. وكثير من الكتاب رفضوا هذا الكلام، يعني كأن الراقصة هي أهم من المثقف. جيد. والروايات الثلاث قد قرأتها، أولاد هرقنا أو أولاد جبلوي. أيوة. عنوان آخر أولاد هرقنا. نعم. أولاد هرقنا. نعم. قد قرأت هذا رواية المشكلة هذا قد هجم الشخص ما عليه ما السكين ويريد أن يقتله، ليس كذلك؟ نعم، هناك محاولة اغتيال كان أكثر من وهذا كثير من المشكلات السياسية بسبب هذا. حتى مع المؤسسة الدينية مع الأزهر بعد كذا كان. حدث عنه. كنت سمعتها في كتاب صوتي وكنت قرأتها أيضا قبل 3-4 سنوات الآن. كنت نسيت كثير، ولكن أظن هذا القصة عن شخص جبلوي. نعم. وهو ربما هذا أيضا حكايات رمزية، هو ربما الرب، هو الله، هو الجبلاوي. نعم. هو بناء منزل قصر بيت كبير. يدخل ويدخل في البيت ولا يخرج دائما. نعم. وأولادهم هذا هي حكايات عن أسرة واحدة لمدة 3 أجيال. نعم. والأجل الأول الابن اسمه هو مثل الموسى، فهذا أجل من اليهودي. نعم. دين اليهودي. صحيح. وبعد ابنه الجيل الثاني هو المسيحي. نعم. والجيل الثالث هو الدين الإسلامي. نعم. من الواضح في هذا الكتاب هو نجيب محفوظ هو ضد التعصب الديني. نعم. ولكن من الأسف بسبب هذا الكتاب تعرض للاغتيال. نعم. محاولة قتل. لماذا هذا مشكلة في هذا الكتاب؟ لماذا؟ لأن نجيب محفوظ يعني أنت قلت في هذه الرواية هو كتاب فكري ورمزي، وأراد بطريقة مباشرة أن الخلاص الحياة الجيدة لن تأتي بالدين، فهو أراد أن يبعد الدين. وإذا تذكر من أولاده ال4 كان هناك جيل رابع، ولد رابع عنده. تحدث عن الجيل الأول اليهودية ثم المسيحية ثم الإسلام، لكنه انتصر للولد الرابع، للجيل الرابع الذي كان يمثل العلم. نعم، العلم هو بدون دين. نعم. التي هي العلمانية، وهذا ما كان يؤمن به محفوظ حقيقة. يعني محفوظ دائما بعيدا عن الرواية هو دائما كان يصرح أنه علماني، يريد أو يطالب بفصل الدين عن المجتمع، عن الدولة، عن هذا. لذلك كان الناجح في أولاد حارتنا والذي استطاع أن يخلص بيت الجبلاوي أو هذا الدنيا هو الولد الرابع أو الجيل الرابع، جيل العالم. هذا الرأي خطير، تعرف هذا نحن في المجتمعات العربية وخاصة في مصر متدينة جدا، هناك مؤسسة دينية كبيرة اسمها الأزهر لا ترضى بمثل هذا الكلام، على حين أن في الغرب تعرف أنه كثير من الكتاب لهم الحرية أن يكتبوا ما يقولون. لذلك نجيب محفوظ في هذه أولاد حارتنا أولا منعت من النشر، يعني طبعت أول مطبعة طبعت في لبنان خارج من مصر إلى لبنان، وكانت ممنوعة من الدخول إلى مصر. وثانيا هناك كان مهاجم لها والكتاب يهاجمونها والشيوخ الأزهر يهاجمونها، وأخيرا محاولة الاغتيال. واو. نعم. هذه شبه حكايات سلمان رشدي. أي نعم قريب. نعم برشدي، سلمان رشدي وما تعرض له. لكن نجيب محفوظ أخف من سلمان رشدي. سلمان رشدي هو يعني وجه الهجوم كاملا. إذا تذكر روايته الشهيرة
إلى الدين الإسلامي تحديدا، إلى محمد تحديدا، واتهم الرسول محمد بأنه كذا وكذا وكذا. لكن نجيب محفوظ لا، لم يكن يعني يهاجم لا الإسلام ولا المسيحية ولا الدينية بالأنبياء، يعني لا موسى ولا عيسى ولا محمد. هو أراد أن يقول أن هذا مجتمعنا، المشكلات الموجودة عندنا لا يمكن حلها بالدين، يجب حلها بالعلم والتفكير العلمي وما يشبه ذلك. لا هناك، هو لا يمكن أن نعده ملحد، هو ليس ملحد، هو ليس معادي للإسلام. هو قرر وتكلم مع الأزهر أنه ليس ضد الإسلام، إنما يرى أنه الدين لا يكفي، ضد التعصب الديني في كل دين، ضد التعصب الديني. نعم. جيد. هو كما قلت كتب أكثر من 30 روايات. وأعرف أن الكتاب هو الأساسي أو الثلاثة القاهرة. لا أقرأتها بعد، ولكن أريد أن أقرأها. وأعرف أن هذا الكتاب أن هذا أيضا عائلة واحد لمدة 3 أجيال. نعم. ويحب هذا. نعم، هو يحب 3 أجيال و3 مناطق في القاهرة، تدل على ماذا؟ على تطور البلد. يعني نجيب محفوظ عنده تجد محطات، المحطة هنا تحدث فيها عن الدين والعلم، محطة أخرى تحدث فيها عن المجتمع والواقع، وهناك محطة تاريخية وهي هذه الرواية الثلاثية من 3 أجيال. الجيل الأول أو ما يسمى بقصرين، أيوة، من القصرين، وكانت تعيش فيها الأب والعادات القديمة ممثلة بالسيد عبد الجواد، هذا الأب الأسرة المتسلط، وزوجته المرأة الخانعة الخضع. ويسير الجيل الثاني أيام الاحتلال العثماني، اللي الاحتلال البريطاني عندما كان بريطانيا، ويصور لنا سنة 1919 التي هي بداية الثورة المصرية الأولى، كانت في هذا العام. ثم ينتقل بعدها إلى الجيل الثاني، الجيل الذي بدأ يتحرر من الاحتلال البريطاني وبدأ ينتقل إلى مكان آخر أفضل. لذلك من بين القصرين ذهبنا إلى وبعد ذلك أخيرا إلى قصر الشوق، أو صرنا في مرحلة الحداثة والتخلص من الأخطاء وكذا. هذه الثلاثية هي باختصار، أنا أدعوك أن تقرأها، أنا أحب أنك تقرأها، لأنها تصور لك حتى تاريخ المجتمع المصري. يعني نجيب محفوظ صورة، هو يستحق الجائزة لأنه كان يصور مجتمعه وبلده بشكل كامل. كنت اشتريت هذا المؤلف الكاملة من نجيب محفوظ في 5 جلد، وأريد أن أقرأ كلهم، ولكن أظن الكتاب أريد أن أقرأ أكثر من كلهم. رحلة ابن فطومة قد قرأت عن هذا. قل لي عن هذا الكتاب. رحلة ابن فطومة، هذا رحلة خبر الزمن. أي نعم، كما حدث مع ليلى بعد 1000 ليلة وليلة. هو الآن يتخيل نفسه رحلة ابن فطوطة. هذا يعني نجيب محفوظ كما قلت لك هو مجموعة محطات، مرة يكتب عن التاريخ، ومرة يكتب عن الواقع عن الناس، ومرة أخرى يكتب بالخيال وفي الدين وعلاقة الإنسان. رحلة ابن فطوطة هي رحلة، أولا الاسم قريب من رحلة ابن بطوطة. ابن فطوطة. طيب ما الفرق بين فطوطة وبطوطة؟ نعم، أو فطومة وبطوطة. أنه رحالة معاصر الآن يعيش بيننا ويبحث ويرى في أحوال الناس والمدن والأشخاص، ولا يكتفي كما رحلة ابن بطوطة. إذا قرأتها، أنا أرجو أن تقرأ رحلة ابن بطوطة، أيضا جميلة جدا. ويأخذك إلى كل مدينة ويعطيك، يقول لك طباع الناس فيها كذا، يحبون كذا، يلبسون كذا، يأكلون كذا، يعطيك عنهم كاملا. نجيب محفوظ في ابن فطومة هنا جلس في مصر وحدثنا عن قديمها وحديثها مع الرئيس الأول الذي جاء بعد الثورة، جمال عبد الناصر، كيف كانت مصر، ثم بعد الرئيس الثاني والرئيس الثالث. فكانت رحلة في الزمان ورحلة في المكان المعاصر وليس المكان القديم.
فأنا أدعوك أيضا إلى أن تقرأ، هي جميلة جدا. نعم جيد. ماذا أيضا عن نجيب محفوظ؟ أنا برأيي أيضا هناك كتاب مهم جدا أو رواية مهمة جدا لنجيب محفوظ، وهي كتبها في أواخر أيامه، يعني في السنين الأخيرة من أيامه، وكانت أيضا مهمة جدا، اللي هي أمام العرش. هذه رواية كتبها أمام العرش. أمام العرش. وهنا يقصد بالعرش اللي هو مصر، ويحاكم فيها كل رؤساء مصر الذين جاءوا إلى مصر من أيام الفرعون إلى آخر واحد كان عندهم، حسني مبارك. هذا كتاب طويل جدا. لا بأس، عدد صفحاته معقولة، لا بأس، لأنه أنت كما قلت وانتبهت إلى شيء مهم جدا، أنه نجيب محفوظ يكتب بالرمز، فهو لا يطيل الكلام أحيانا، إنما يكتب رمزا، ولكنه أجرى محاكمة لكل رؤساء مصر، كل من حكم مصر. كل من حكم مصر. نعم، وله رأي في هذا ورأي في ذاك ورأي في ذاك. فأيضا هذه من الكتب المهمة التي يمكن أن نقرأ. سوف أقرأ هذا بعد رحلاتي من فتح الله. نعم، وهي لأنه هي تقريبا آخر ما كتب أمام العرش. جيد. وهذا عن نجيب محفوظ. وثانيا نتكلم عن كاتب الآن